بالنسبة للناس اللي كيبيعوا بالعبار، الدقيق وداكشي اللي كيتباع بالعبار، غندخلو للبضاعه الجديده، نديرو farine ولا الدقيق ولا اللي بغيتي تكتبو باللغة العربيه، راه هو غيقلب يلقاها بالعربيه، ما لقاهاش راه غتضطروا تدخلوا يدويا كما درنا في الفيديو السابق. نديرو حنا ما لقيناش، مثلا نديرو وليمه، وليمة هنا، وليمه، لا ما كايناش. وغنديرو بضاعة جديدة، يعني وليمة، نديرو 10 كيلوغرام، ندير 10 كيلو باش تقلب بطريقة ذكية كما قلنا ب code-barres. غنوريكم فيديو ديال الاندرويد كيفاش تخدمو به. نديرو الوليمة هنا، الصورة ديالها، نديرو الثمن الشراء 45 درهم، نديرو نشروها ب40 درهم، غنبيعوها ب45 درهم ان شاء الله. غنزيد هادشي، غنديرو شحال عندنا من كيلوغرام، نديرو كنبيعو بال pièce، غنبيعو بالكيلوغرام. اذا من غنبيع بالكيلوغرام، يعني شحال من كيلو؟ نديرو انا عندي 50 كيلو تقريبا مثلا وليمه، ونديرو غيتباع بالوزن، غنكوشي على تتباع الوزن كما هنا، وغندير زيد بضاعة. ها انتم الان هاد البضاعة ملي كتزيدهم، ها فين تلقاو السلعة ديالكم كما ترون هنا. Plus ça غتدخلوا هنا ال cachet، غتلقاو السلعة كاملة اللي اجوتيوها، غتلقاوها هنا كما ترون هنا. من غندخل كيتزادو جميع السلع ديالكم كما ترون بضغطة زر واحدة. هنا ملي كدير بالوزن، كنديرو يا اما كتعبر بالثمن او كتعبر بالكيلو. مثلا جات عندي واحد client بغا يطلب 3 دراهم، كدير 3 دراهم وهو غيقول لك شحال فيها ديال العبار. مثلا نقول لك او بغات واحد نص كيلو مثلا، 0.25، راه يعطيك هو الثمن 11 درهم. انا غلطت، déjà غلطت الثمن، على حسبت على حساب الخنشه. المهم خطأ ديالي انا هذا، هادشي اللي كاين.